مرحبا بتلامذة الثانية علوم بكالوريا تخصص علوم فيزيائية حياة وأرض، كذلك علوم اقتصادية. دائما في حصص تحضير وإعداد نماذج الامتحان الوطني، فالتمرين هذا إن شاء الله نطرقو الدرس المتتاليات العددية لسويت نيميريك. كما كتلاحظوا عندي تمرين مكون من متتاليتين سويت UN و VN. الهدف من التمرين هو أننا غندرسو متتالية UN، يعني باش نبينو بأنها إتين سويت كونفيرج متقاربة. ولكن باش ندرسو هاد المتتالية UN ضروري نستعنو متتالية كتسمى متتالية مساعدة اللي هي VN. يعني انطلاقا من VN غادي نجبد لا ليميت ديال UN. إذن UN est une suite définie par 2 sur 1 plus UN avec N appartenant à N, terme U0 égale à 3. Première question, montrer que UN محصورة بين 0 و 3. دائما فاش غادي نبينو هاد النوع من الأسئلة ضروري كندوزو من الريكورونس، يعني هاد النوع ديال الأسئلة كنتعاملو معاه بالترجع، يعني هما راح الترجع هما 3. إذا المرحلة الأولى بخومي إيطاب هو أنني كنتأكد من أن E0 حد الترم الأول واش كيحقق ليا التعبير واش محصور بين 0 أون E0 كتساوي 3 و 3 inférieur ou égal à 3 et supérieur strictement à 0. إذن l'expression هنا vrai. كتجي المرحلة الثانية deuxième étape هو أنني كنفترض السؤال. supposons la question أن UN entre 0 et 3. Troisième étape, on montre que UN plus 1 يعني الحد اللي من بعد الترم اللي من بعد UN هو UN plus 1 entre 3 et 0. إلا عندي هذا النوع ديال لي كيسيون أن متتالية كتكون محصورة بين عددين، يعني يكفي أنني نفرق السؤال، يعني نمونطري كو UN plus 1 supérieur à 0 on montrer que UN plus 1 est inférieur à 3. نبداو بالجزء الأول من لا كيسيون، يعني نبينو بأن UN plus 1 est supérieur à 0. Donc montrons que UN plus 1 supérieur ou égal à 0. On a UN plus 1 égale 2 sur 1 plus UN. دابا هنا نناقش الإشارة ديال UN plus 1، يعني سيتادير واش سيبيريور أ 0. هنا غنستعمل ليبوتيز اللي عندي. on a كي دايرة UN d'après l'hypothèse supérieure à 0. UN supérieur à 0. دابا كندير لونكادرومون ديال المقام. إلا زدنا واحد alors أن 1 plus UN est supérieur à 0. هنا ou égal plus 1 strictement. Donc 2 sur 1 plus UN est strictement supérieur à 0. وهاد l'expression هو l'expression ديال UN plus 1. Alors donc finalement أن UN plus 1 est positif ou égal à 0. يقدر شي terme égal à 0.
دونك لا بارتي الاولى من لا كيستيون بينا بان UN سيبيريور 0 يعني سميها 1. بقات لينا لا بارتي الثانيه من لا كيستيون بينو بان UN plus 1 supérieur inférieur à 3 montrant que UN plus 1 inférieur ou égal à 3. هنا إلا كندير لا كومباريزون entre deux termes مثلا UN plus 1 مع 3 نجيب 3 للطرف الآخر équivalent يعني يكفي أن نبين أن UN plus 1 moins 3 بأنها نيجاتيف. On a UN plus 1 moins 3 égal. نعوض UN plus 1 بالإكسبرسيون اللي هو UN جوج على 1 plus UN moins 3. نوحد المقام واحد هو 1 plus UN 2 moins 3 moins 3 UN. نسبق ب UN moins 3 UN 2 moins 3 هي moins 1 sur 1 plus UN. نعمل هنا بناقص في البسط هي moins 3 UN plus 1 sur 1 plus UN. ميم تكنيك هنا غنناقش الإشارة حقاش قلنا خصنا نبينو بأن UN plus 1 moins 3 inférieur ou égal à 0 c'est-à-dire expression négative. D'après l'hypothèse اش عندنا على UN on a UN entre 0 et 3. دابا غنزيد واحد alors دابا كندير غير l'encadrement UN plus 1 est supérieur à 4 inférieur à 4 pardon U supérieur à 1. هنا راه كتهمني غير الإشارة واش بوزيتيف ولا نيجاتيف ou 1 supérieur à 0 c'est-à-dire أن UN plus 1 supérieur à 0 ديجا بينا في السؤال اللي قبل البارتي الأول من الكيسيون. اي 3 UN عندي UN كبر من صفر ضربت في 3 يعني تولي supérieur à 0 3 fois 3 هي 9. نزيد 1 هي 3 UN تأطير ديما لونكادرومون 10 و 1 كما قلت لكم انا كيهمني واش كبر من صفر ولا صغر من صفر. وعندي 1 supérieur à 0 alors أن رد البال هنا راه عندي موان 3 UN plus 1 entre parenthèses sur 1 plus UN. قلنا هذا بوزيتيف وهذا حتى هو بوزيتيف على بوزيتيف عدد بوزيتيف مع موا غيولي نيجاتيف و إيكال زيرو. وهاد ليكسبرسيون هذا هو ليكسبرسيون ديال UN plus 1 moins 3 يعني جبناه من هنا. دونك أن UN plus 1 moins 3 inférieur ou égal à 0 c'est-à-dire عندي 3 ليه équivalent أن UN plus 1 inférieur à 3 يعني لا بارتي الثانية من الكيستيون هي هذه. نسمي هذا دونك d'après 1 et 2 يعني بينا بأن UN plus 1 هنا صغر أو إيكال 3 أو أكبر أو يساوي صفر. يعني داكشي اللي بغينا نبين وصلنا ليه دابخي دابا الريكيرونس يعني وصلنا للمرحلة الثالثة ريكيرونس يعني أنه دابا مهما يكون ان appartient à n UN inférieur ou égal à 3 supérieur ou égal à 0
دابا لا بارتي الثانيه من التمرين هو انني غندرس لا سويت في ان، سيتادير كما قلت لكم لا سويت في ان غتعاونني باش نجبد لا ليميت ديال يو ان، هذه كتسمى متتاليه مساعده، يعني هي اللي غتعاونني باش نوصل لا ليميت ديال يو ان. Première question, montrer que UN, Vn est une suite géométrique. نذكروا باش نبينوا بان une suite qui est géométrique يعني il suffit de montrer que Vn sur plus 1 sur Vn تعطيني واحد le nombre qui appartient à R étoile. كاين هاد لا ميثود صحيح، يعني كتحسب Vn plus 1 من بعد كتقسم على هاد Vn، يعني بزاف ديال الكالكول. النصيحة اللي غنصحكم هو انك غتجبد Vn plus 1 غتحسبها، دي هذا لهنا تكافئ هذا شنو، الا ديت في ان الطرف الاخر يعني الا حسبتيه في ان بلس 1 غيعطيك كي في ليكسبرسيون ديال في ان، يعني كتعزل في ان وكيبان لك واحد لو نومبر شايط هو لو ريزون كي. اذا نطبقوها هنا نحسبو في ان بلس 1 اون في ان بلس 1 ايكال عوضتي ان بلس ان فيما كانت ان غنعوضها ب ان بلس ان، يعني هنا يو ان بلس ان موان زان في الوسط، يو ان بلس ان موان زان، ميم هنا يو ان بلس ان بلس دو. كتعرفوا بان يو ان نذكر بها هنا بلس ان افيك يو ان بلس ان قلنا كتساوي دو sur 1 plus un نعوض un plus 1 بهاد الترم هذا. إذا Vn plus 1 كتساوي un plus 1 هي 1 plus un 2 moins 1 وصينا 2 sur 1 plus un plus 2. نوحد المقام هنا في البسط المقام، مقام واحد هو 1 plus un هي 2 moins 1 moins un. Même chose هنا 1 plus un 2 plus 2 plus 2 un. عندي نفس المقام سامبليفي بلا ما ندير مضروب في المقلوب تساوي. اذا البسط اش غيشيط غيبقى لينا واحد ناقص ان في المقام 2 بلس 2 هي 4 بلس 2 ان. نحافظ على الشكل اللي عندي في ان هي ان ناقص واحد، يعني هنا غادي نعمل بالناقص. الا عملنا بالناقص في البسط يعني عندي ناقص ان ناقص واحد، يعني وصلت للوسط اللي عندي في ان. وفي المقام عندي يو ان ماشي جوج يو ان، يعني العدد اللي غنعمل به هو داك العدد اللي مضروب في يو ان هو جوج، عامل نسبق ب يو ان 4 على جوج هي بلس 2. اذا هاد ليكسبرسيون هذا من غير 2 هو في ان. اذا في ان بلس 1 غيبقى لينا على برا هي ناقص واحد، داك ناقص واحد على جوج في ان. اذا وصلت لو نومبر، وصلت لو ريزون كي. اذا لو ريزون كي لا سويت في ان كي جيومتريك هو 1 moins 1 sur 2. دونك توصلنا قلنا بان في ان بلس 1 كتساوي moins 1 demi في ان. ممكن نستنتج دابا بان في ان suite géométrie لو ريزون هو داك العدد اللي مضروب في ان هو دو ريزون كي ايكال موان زان دومي. كيجي السؤال سويفون
هو déterminer Vn en fonction de n، يعني Vn بدلالة n. أول حاجة كنلاحظها هو الطبيعة ديال لا سويت، لا يعني سويت لا ناتور ديال لا سويت، سويت جيومتري. وكنعرف بأن سويت جيومتريك الغولاسيون Vn كتساوي V premier fois Q أس n moins P. Q راه جبناه هو ان دومي، دابا في بي افيك هنا في بي. ممكن نحسب في زيرو. في زيرو نستعمل الغولاسيون ديال في ان، هي يو زيرو موان زان سور يو زيرو بليس دو، يعني العلاقة اللي كتربط في ان و يو ان افيك باش نعوض في بي. في زيرو كتساوي لنا 3 ناقص 1 على 3 زائد 2، إذا هي 2 على 5. إذا في ان هي في زيرو بلي ملتيبل كي أس ان ناقص بي، دابا عوضتها بزيرو ناقص زيرو. إذا في زيرو حسبناها قلنا هي 2 sur 5 فوا الكوسيون هو فوا لو ريزون هو موان ان دومي أس ان. هنا كاين اللي كيدير واحد الغلط، هو كيخرج هاد موان مع ان. دابا راه هاد ان ما عرفتش واش بير ولا امبير، خليوها كما هي، يعني الا كان الضرب خليو داكشي كما هو، ما تزيدوش مرحله باش ما توقعوش في الخطا انه كاين اللي كيخرج الموان واخا كاين اس ان. ما عرفتش هاد ان يقدر بير ولا امبير. كتعرفوا بان لو كا ديال بير كيمشي ناقص، امبير كيبقى ناقص. كيسيون اللي كيجي من بعد اللي كيهمنا هو يو ان اون فونكسيون دو ان. قلت لكم راه في ان غير بغات تعاوني نوصل لا ليميت ديال يو ان. دابا غنشوف الغولاسيون اللي كتربط ليا في ان و يو ان. اون كنعرف بان في ان كتساوي يو ان موان 1 سور يو ان بليس 2 ايكيفالون. نجيب هذا للطرف بالضرب، اذا في ان فاكتور يو ان بليس 2 ايكال ا يو ان موان 1. نشر انا كنقلب على يو ان، في ان يو ان بليس 2 في ان ايكال يو ان موان 1. نعزل يو ان فواحد الجهة داكشي يبقى ندير للطرف الاخر. نجيب هاد يو ان للطرف الاخر، اذا في ان يو ان موان يو ان ايكال موان 2 في ان موان 1. قلت لكم كنقلب على يو ان، نعمل ب يو ان هنا. اذا يو ان كتساوي فاكتور باردون في ان موان 1 ايكال موان 2 في ان موان 1. اذا يو ان غتساوي موان 2 في ان موان 1 مقسومة على في ان موان 1 ايكيفالون عندنا قلنا يو ان ايكال موان 2 في ان موان 1 سور في ان موان 1. اللي بيزيد مرحلة صحيح هو انه يمكن لي نختزل بهذا الناقص الى مديرونجي، يعني معمل بناقص في البسط والمقام. اذا يو ان الى عملت بالناقص غتبقى جوج في ان بليس ان، الى عملت بناقص في المقام يبقى ليا واحد موان في ان، يعني اختزلت انا ديريكت. هنا الكيستيون اللي غيجي من بعد هو ديتيرميني يو ان اون فونكسيون دو ان. هنا غنعوض في ان بالتعبير ديالها بدلالة ان. قلنا بأن في ان اون فونكسيون دو ان هي 2 sur 5 multiple moins 1 demi
à la puissance n. يعني فيما كانت Vn غنعوضها بالتعبير. alors أن Un تساوي 2 multiple 2 sur 5 multiple moins 1 demi à la puissance n moins plus 1. غنستعمل هادي sur 1 moins 2 sur 5 multiple moins 1 demi à la puissance n. هنا يجي question finale هو déterminer la limite. هنا calculer la limite ديال Vn et la limite ديال Un et déterminer la nature واش convergente ou la divergente. عندي la limite ديال Vn quand n tend vers plus l'infini هي la limite كنمشي ديريكت كنشوف التعبير ديال ان en fonction de n يعني كنستعمل هادي كنعوض Vn بهاد l'expression ماشي بعلاقتها ب Un هي 2 sur 5 multiple moins 1 demi à la puissance n. قلنا لي كا ديال لا ليميت الا كان العدد اللي عنده الاس محصور بين ناقص واحد وواحد لقاش عندي 4 الحالات. هاد العدد اللي عندي هنا محصور بين ناقص واحد وواحد لا ليميت ديالو كتعطيني 0 0 فوا 2 sur 5 égale à 0. كندير التعليل كار موان ان دومي محصورة بين واحد وناقص واحد. إلا كانت لا ليميت عطاتني عدد كنقول بأن Vn est une suite convergente. Vn suite convergente. دابا نمشي نحسب لا ليميت ديال Un. La limite n tend vers plus l'infini ديال Un égale la limite n tend vers plus l'infini كما قلنا كنعوض بالexpression en n Un en fonction de n 2 fois 2 sur 5 fois moins 1 demi à la puissance n plus 1 1 moins 2 sur 5 moins 1 demi à la puissance n. دابا هنا نناقشو لا ليميت. عندي قلنا بان لو نومبر الا كان محصور بين ناقص واحد وواحد كتعطيني لا ليميت 0 يعني هادشي كلشي غيمشي غيساوي 0 0 في اي عدد 0. ميم شوز هنا عندي 2 فوا 1 demi غتمشي 0 يعني هاد لو نومبر 0 يعني في البسط بقى ليا 1 sur 1 إذا لا ليميت ديال Un إيكال 1. التعليل راه ديجا ذكرنا بلا ما نعاودوه. إلا كانت لا ليميت إيكال 1 يعني نومبر كي أبارتيان à R معطاتنيش لانفيني كنقول بأن Un aussi suite convergente.